برحب بكل اللي عم يتابعونا بحلقة جديدة من ايزي كوكينج. انا والشهير الشيف طلال. شيف اليوم رح نعمل أكلة كتير أوزي. كتير بنحبها. أوزي أكيد كل ست بيت بتحبها، ونحن طبعا بنشوفها بالأوتيل أو المطاعم بس، أو نطلبها جاهزة من برا. فاليوم نحن رح نعلمكم أسهل طريقة تعملوها بالبيت، ما عاد في داعي تجيبوها من برا جاهزة. أكيد. وهلا خلينا نبلش بالمكونات. فخذين خروف، حبتين طماطم صغار، حبتين بصل صغار، حبة جزر، 20 حبة ثوم، كراث ورقة كاملة، 3 أوراق الكرافس، 4 حبات بطاطا، ملعقتين ونص زيت، ملح، بهار أسود، كمون، جوزة الطيب، ثوم، بهارات مشكلة، عيدان القرفي، قرنفل، هيل، ورق غار، زعتر بري، وقرفي. بصل مفروم 3 حبات، 500 جرام لحمة مفرومة، لحمة غنم مع الشحم، بازيلا وجزر، 3 بيضات مسلوقة للزينة، 4 أرغفة خبز صاج، عنا بصل أخضر للزيني، بندورة، فليفلي، ونعنع، وعنا رز 4 كوبايات رز، والمي قدر ما بيحتاج الرز. شيف، شو أول خطوة رح نعملها؟ هسه نحن رح نتبل اللحمة ونحط الخضار تحتيها بالصواني، ونلفها بالألمنيوم فويل ونحطها بالفرن. يلا خلينا نبلش. اللحمة، وهي كمون ملعقة صغيرة، رشة صغيرة من جوزة الطيب، بهار أسود ملعقة صغيرة، ملح ملعقتين كاملين، زيت قدر ملعقة كبيرة، بهارات مشكلة ملعقة صغيرة، قرفة نص ملعقة، زعتر بري كمان نص ملعقة، وأني رح بلش لت اللحمة بالبهار والملح. وهلا بنحط بجروحها الصغار ثوم مشان يعطينا الطعمة. وهلا نحن رح نعمل الجزء الثاني نفس الشي ميتة. خليني انصف البطاطا والبصل والخضار بالصينية مشان نحط اللحمة عليه. نحط شوية زيت، بعدين نصف البطاطا، نحط الكرات، ثوم، بندورة، وشوية من الجزر والبصل. وإسا بنحط اللحمة بالشكل هذا، وبنشيل المي اللي عنا هون نفضيها، عقدة اصبع لازم تكون المي بالصينية، عقدة اصبع. بعدين راح نغطيها بألمنيوم فويل ونحطها بالفرن.
كتير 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 ريحتها حلوه. تسلم ايدك شيف. وايدك يا ميسا. وكمان على فكره لكل الصبايا، لان في كتير صبايا على سناب شات طلبوا رقم تليفونات رح اكتبه تحت بالدسكربشن بوكس. اذا عندكم اي عزيمه بالبيت وجايكم ضيوف كتير ما لكم تتصلوا الا للشيف طلال، عن جد هعمل لكم احلى تجهيز لسفرتكم على الرحب والسعه. انت وياهم. واذا عندكم اي كومنت لشيف طلال اكتبوا لنا اياه تحت بالدسكربشن بوكس وراح يجاوب على كل اسئلتكم. اكيد نحن على طول راح نجاوب على اي سؤال وراح نقدم لكم الافضل ب ايزي كوكينج. كوكينج.